أنت خير من يمثلنا وما يمثل الجزائر بروفيسور كريم زغيب، بهذه الخصائص التي تمتلكها وبالعلم الكبير جدا الذي تمتلكه، والذي ترجم فيما بعد إلى إنجازات كبيرة تضاهي إنجازات موسوعة بحث على الإنترنت. نحن نتحدث عن 700 براءة اختراع أو ما يزيد، 450 مقال علمي، 23 كتاب في الطاقة والنانو تكنولوجي، و66% من التكنولوجيا التي تستخدمها سيارات تسلا هي من اختراعك ومن إنجازك. فكم هو كبير جدا هذا الفخر بك بروفيسور. روي لنا قليلا عن هذه الإنجازات. شوف، البراءات، انا نعطيك juste كيف كانوا يجيو، كيف كانوا يجي الاختراع وهذه la créativité. هذه la créativité انا تعلمتها في الجزائر، لا بدات من الصغر. كنا الصغر ما كانش عندنا les moyens، ما تقدرش دوك تروح المدرسه، تروح للعلمه ولا تروح منا وتشري les jouets لولادك، ما كانش. واش كان عندنا؟ السيلان والكلاب، بطا تاع الشمه والكع conserve، وتقلق السيارة تاعك وتقلق ال car تاعك، والخشب دير هذوك الكرارس، دير منا تعدل، دير حوايج سوا سوا، دير حاجة هكذا في ال quartier. Donc déjà الاختراع من الصغر، تتحوس السعادة تكون عندك، تكون une passion qui dévore. Donc هذه la créativité. دوك نحكي لك انا كيف نجي، سوا سوا نكون في الكراج ولا نتفكر على الجزائر منا هذه كاين مشكل، بس كي يقعدوا كاين المشاكل. انت حلول، تبحث عن الحلول. Voilà، انت راك، انا واش نقول لهم؟ نقول لهم انايا الخدمة تاعي c'est résoudre les problèmes. Les crédits لا جاو ولا ما جاوش، ما je prends pas les crédits، معليش انا جاو. بس شني، احنا بكري كنا صغار منا تحل المشاكل، تروح عند جارك عنده problème تاع باب ولا ما كانش، لازم تلقى له الحل منها، la créativité. ومن بعد الاختراع هذا جا، انا كنت لا مشيت هذا للسيارات الكهربائية كلش. كان انا عندي problème تاع l'asthme، كان problème تاع منا. انا والدي دائما كانوا صغار دير طبيب، دير طبيب، دير طبيب. انا ما نحبش الدم، ما كانش. انا هذه في راسي درتها من بكري، نحوس ندير الطاقة وندير السيارات ونشوف تليفونات يمشيو هكذا، déjà من بكري من الصغر. كي نهضروا على ذوك تسلا وهذو الاختراعات، هذو الاختراعات يسمى دائما هذه c'est une équipe. كما كنا نهضروا على open innovation et cetera، انا طورت équipe معايا، وانا مخي مقسوم على اربعه. كما هذه وصلنا تاع الليثيوميه، احنا خدمنا مع quelques professeurs وقلنا الليثيوميه حاجة مليحة، لازم نطوروها ب les matériaux les moins رخاص، donc كما الحديد والفوسفات. درنا هذا الحديد bien sûr مع جماعة كبيرة منا، وعرفنا باللي هذه التكنولوجيا مليحة، عندها تقدر تكون plus que 15 20 20 ans. هذه وين ولات تستخدم؟ Donc تستخدم plus que 100 pays، 100. Les top 1 2 تكنولوجيا اللي ont produit هذا c'est compagnie chinoise، CATL هذه numéro 1 و BYD، يديروها في الجميع. هذه 90% في السيارات و les autobus ومنا في la Chine يوتيليزيو التكنولوجي تاعي هذه مع ال groupe تاعي. ومن بعد تسلا دوك عندها 5 سنوات، تسلا قالت نوتيليزي 2/3، 66% هذه التكنولوجي. علاش؟ Parce que رخيصه، اللي كنا نهضر لك على الحديد والفوسفات والجرافيت، وتقدر تكون elle peut rester longtemps. وهذه التكنولوجيا ما تقدر ديرها ما في les autobus، تقدر ديرها في السيارات، تقدر ديرها في تسخين الطاقة فاني. شرفتنا بروفيسور. لدي بعض الصور، انت اشتغلت في تسلا عندما كانت مجرد مستودع او مجرد مرآب، كانت جراج. نشوفوا هذه الصورة وتروي لنا قليلا عليها بروفيسور. انت تشاهد الصورة خلفي. شوف، هذه في 2008، 2007، 2008، avant ايلون ماسك يجيو، كانوا deux مايكل، هما ils ont créé هذه la compagnie تسلا. La compagnie تسلا هذه نهار الاول يشريو السيارة كما نقول حنا لوتوس من انجلترا، ويديروا ويشريوا الموتور من تايوان، ويشريوا البطارية. هذه اللوتوس سيارة يجيبوها مصنوعة في انجلترا، هذه تمشي ب l'essence. Donc ينحي الموتور تاع l'essence ويجيب moteur électrique من تايوان وش البطاريات. هذا ولا carcasse تاعها ولا Model S، هاو تشوف هذه في 2009. ومن بعد انا كي درنا التكنولوجيا هذه اتصلوا بيا باش نخدم معاهم، بديت نخدم معاهم. التقيت بايلون ماسك؟ تلاقيت معاه plusieurs fois، انسان ما شاء الله، يسمى عنده vision. ايلون ماسك هو physicien و informaticien. انا تلاقيت معاه surtout في هذه 2008، 2009، 2010، ما كانش معروف. Donc وحنايا التكنولوجيا تاعنا عجبتهم. لا قلت لك التكنولوجيا اللي ديفلوبيناها. عندها تسخيخ كبير كبير بزاف، كيما حنا نقولوا la charge تاعها فاني rapide، نقدروا نشارجيوها rapide parce que تاع les fers phosphates c'est des nanotechnologies، c'est des nanoparticules. ومن بعد دوك الشركه سمحنا les jeunes هذو يسمعوا فينا، وانا كنت مع الوزير تاع les startups. لازم كي حاجة عندك ولا عندك un rêve ولا ديرو. ها هو كراج، تشوف تصاور كراج صغير ومنا وشوف دوك تسلا شركة في العالم. اكبر شركة في العالم. واغنى رجل في العالم. اغنى رجل في العالم. شوف، ما كان والو، كان بكري يرقد في canapé يكون تشوف. تحدثنا عن شركة تسلا، هنالك شركات كبرى كذلك اشتغلت معها، وهي شركة سوني العملاق في التكنولوجيات وفي التجهيزات، باناسونيك، ميتسوبيتشي. ماذا اشتغلت مع هذه الشركات؟ شوف، نتحدث على سوني. سوني أنا كان عندي خبرة كبيرة معهم، تعلمت معهم في اليابان في التسعينات، ومن بعد في 2013 رحت نشوف président تاع سوني باش نجيبهم لكيباك. كنت نخدم، انا خدمت 28 سنة في هذه اسمه شركة يقول لها هيدرو كيباك، وكرينا une joint venture هذو باش نديرو تسمى le stockage d'énergie. le stockage d'énergie هذا c'est des mégawattheures، des mégawattheures. ليه ال mégawattheures هذا؟ parce que كيما حنايا كاين الجزر اللي ما عندهمش الطاقه، ولا كيعود par exemple l'atténuation تاع la pointe، لازم l'électricité يكون بزاف. donc حنا درنا joint venture، هذه شركة سميناها استاليون، باش تولي مع سوني 50% وهيدرو كيباك في الكيباك. وسوني هذو يعرفوا يخدموا، سوني يعرفوا يخدموا les batteries بال technologie تاعي اللي ديفلوبيتها. وشنو هذه الطاقه؟ هذه الطاقه، هذه التخزين تقدر ديرها مع ال solaire، تقدر ديرها مع الطاقة الريحيه، ولا ديرها في le réseau، les smart réseaux، les réseaux intelligents. كي développer les technologies لازم تبيع les licences. donc انا بعت à peu près كنت هذاك 62 licences، وهذا اكبر عدد في ال domaine تاعنا، اكبر عدد. كي تبيع les licences تروح تشوف الشركات اليابانية باش تبيع لهذا، باش هما يوليو يبيعوا la technologie منا. donc عندنا كي تشوف الايفون هذا ولا تشوف الايباد ولا تشوف هذو les téléphones ولا السيارات، minimum في كل batterie، n'importe quelle batterie تشوفها، كاين minimum اختراع واحد تاعي وتاع l'équipe تاعي في كل واش تشوف. كبير جدا. par exemple الايفون هذا ولا منا، كاين à la rigueur كاين un élément واحد الداخل البطارية من الاختراع تاعي وتاع l'équipe تاعي، اسمها هذا. نحن نعتز كثيرا. شكرا. كثيرا بك بروفيسور، بهذه الانجازات. نحن نتكلم عن اكبر الشركات، معناه انه اذا كنت تمتلك الان هاتف او حاسوب او جهاز لوحي كذلك او تابلت، فيوجد داخل هذا الجهاز تكنولوجيا اخترعها البروفيسور. و l'équipe تاعي. وفريق. minimum حاجة واحدة اسمها.